سلام بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ جيسبر كو vous allez bien. فيديو جديده على القناه. الناس اللي اول مره كيطيحوا في الفيديو كنقول لكم مرحبا بكم. الناس اللي قدام كنقول لكم حتى نتوما مرحبا بكم. الناس اللي جداد باقي ما مشتركينش كنقول لكم ما تنساوش انكم تشتركوا في القناه وتبركوا على الجرس باش يوصلكم جديد ديال الفيديو ديالي. سينو الناس اللي معانا ما تبخلوش لي بلي كومونتير ديالكم ولي لايك الا عجبتكم لا فيديو. بيان سور نهار جديد كيف ما غادي تشوفوا. المهم انا فقت جمعت غير شويه وبدلت حوايجي، باقي ليا نجفه في الدار مي غادي نفطروا عاد باش غادي نكمل. قبل ما نبدا بغيت نشارك معكم هذا التحدي اللي كنتحدى راسي هاد الايام. البارح بديت ان ريجيم وقلت فيكو بزاف منكم كتسولوني كيفاش كنحافظ على لو بوا ديالي، كيفاش يعني ما كنغلطش. المهم بزاف ديال المعلومات كتبغيو تعرفوهم. الفيديو اللي قبل عرفتو تفرجت في الفيديو كنحس براسي كنبان غليظه في الفيديو، الوغ كو راه غير لا كاليتي ديال ليماج كتعرض الواحد في الفيديو. مي سينو انا ما غليظاش بزاف. المهم لو بوا ديالي بارابور للطون ديالي هو هذاك، مي زاديت شي كيلويات في هذا لو كونفينمون هذا وقلت غادي نتحدى راسي وغادي نطيحهم. انا لافونتاج اللي فيا سكو فاش كنحس براسي بديت كنزيد كنبدا نقص الماكله، ماشي كنقص الماكله بزاف مي كنقص الحلاوه وداك السقاطه هي اللي كتغلظني كنقصها كنرجع فيت في لو بوا ديالي. وقلت علاش لا فيكو نتوما بغيتو تتبعوا ان ريجيم نعطيكم هكا فكره على شنو تقدروا تاكلوا. يعني مرة واخا هي ما خصكمش ديروا واحد لو ريجيم اللي فريمون سيك باش ماشي صافي توليو كاو. المهم البارح نقول لكم شنو درت البارح في الفطور. درت جوج بيضات هكا بغويه في المقله مع فخوماج وشويه الكاشير. داكشي اللي غادي ندير نيت دابا وكناكلهم انا ويانيس وتيكفيونا. وكنشرب بيان سور الحليب بالقهوه بسكر ناقص. هادشي اللي درت البارح وهادشي اللي غادي ندير اليوم. سينو البارح الغدا درت ستيكه وصراحه ما كنتش بغيت ناكل لي فريت مي كليت شويه فيكو انا ما دايرش يعني ان ريجيم اللي باغا نطيح 10 كيلو اولا انا باغا نطيح 2 اولا 3 كيلو. ستيك وشويه ديال لي فريت هادشي اللي كليت في الغدا. ما بقيت كليت والو العشيه كامله حتى لديك 6 و غير الشيطان كليت واحد الكلاص. كما قلت لكم انا راه ما دايرش ان ريجيم اللي فريمون ما نقولش لكم. خديت من وراء الكلاص تادس واحد ساعتين عاوتاني خديت دوك لي باغ ديال لي فلوكون دافوان مع عاوتاني قهوه. وفي العشاء كليت شويه ديال الروز هكا بطونو مايس ودارمون. دونك هادشي ما لمقتش ما بين لي غوبا لان هذه اكثر حاجه كتغلطني وفريمون حسيت براسي يعني دايره ان ريجيم، يعني ما حسيتش براسي كناكل حتى كنشبع. اليوم ايفيكتيفمون داكشي اللي غادي ندير. غادي نفطر دابا غادي ندير البيض وكاشا وفرماج للفطور ليا انا ويانيس. وفي الغدا جبت كفيته وصوصيس. غادي ندير سالاد وغادي ندير لي فريت يعني الاسامه ويانيس وسالاد راه غادي ياكلوها معايا بيان سور. وغادي نبقى هكا على هذا لو سيستيم. جيسبر انني يعني نصبر. المهم انا حلفت انني نصبر كاع جبت الميزان. انا غادي نمشي دابا نتعبر نوريكم لو بوا ديالي شحال فيه وانتوما معايا. كوفالا البنات جيسبر كيبان لكم 54 كيلو و500 غرام. كوفالا يعني اجي نعبروك اجي تعبر اجي وقف هنا اجي وقف هنا مونتي سي. شوفوا يانيس بلاتي يانيس فيه 13 كيلو و100 غرام. برافو يانيس. دونك كيف ما شفتوا البنات 54 كيلو و500 غرام بغيت نوصلها على الاقل 52 كيلو و500 غرام مينيموم. يعني انا كنحس براسي لو بوا ايديال ديالي هو ما بين 50 و 52. غادي نحاول فريمون البارح ما درتش بسقاطه وفاش كندير شي حاجه في راسي كنوصل ليها. حتى نتوما ان شاء الله حاولوا انكم ديروا هذا في راسكم وان شاء الله حتى نتوما غادي توصلوا. نوجد الفطور ديالي ونرجع لكم.
اي فوالا لي في، ها هو فطور ديال اليوم. المهم مولفين كتشوفوني بكونفليكس اولا شي حاجه المهم فيها سكريات بزاف. مي اليوم فريمون هاد لي دو جور جو سوي موتيفي حتى نتوما معايا. المهم نفطر ونرجع لكم. غالي في احنا يلاه طلعنا للسطح كيف ما كتشوفوا. ما عرفتش واش غتسمعوا الريح ولا لا ديك المره تسمع. المهم طلعت يعني كوم دابيتود كيلعب، ها هو كيلعب بالخوات ديالو. انا باركه في الظليله الجوغ حتى هي كتلعب. كيف ما قلت لكم كاينه غير جوغ اليوم اللي غطلع معانا. غوتشي مشى عند الدغيسر وسامه اي فوالا. المهم هكا كيدوز نهارنا. اون فوا نهبط عاوتاني ان شاء الله نرجع لكم. غولي في بون انا رجعت لكم بعد ما نعست يعني بيان سور. هبطنا من السطح دار لا سيست ديالو. المهم درت واحد الميكاب خفيف المهم باش ما نكملوش النهار بال. درت ميكاب خفيف. هانتوما خدمت هنا بشويه ديال داك لو مارون اورانجي، درت شويه الفراجو شويه ديال البرونزر وروج ا ليفر مي دا ماشي مات واحد شويه يمشي. المهم وجيت نبرك باش نهضر لكم على واحد لو سوجي اللي بزاف ديال الناس كيطلبوه مني بانستغرام. سورتو واحد لابوني اللي كل نهار كتفكرني في هاد لا فيديو. المهم هي بغاتني نديرها لها في اون فيديو كامله. مي سينو بزاف الناس كيقولوا يعني هضري لينا غير هكا غابيدمون على لو سوجي. وقلت علاش لا فيو كو هاد العشيه ما عندي ما ندير، ما عندي ما نشارك معكم صراحه. العشيات ديالي كيكونوا فريمون ترانكيل من غير الا كنت غنصايب هكا شي غوتي وشي شهيوه. فيو كو دابا بغيت نحبس هاد السيمانه ما كاينينش شهيوات في لي زابريميدي دونك كيف ما قلت لكم لو سوجي هو التربيه ديال الاطفال الصغار. شوفوا انا كيبارك التربيه ديال الدراري الصغار. دونك بزاف الناس كيقول لي شارك معاهم الاكسبيريونس ديالي مع يانيس لا فورماسيون اللي درت. بوغ بنات اللي جات في القناه ما غيعرفونيش علاش كنهضر. مي المهم انا درت اون فورماسيون ديال لا ديسيبلين بوزيتيف كيفاش تعاملوا مع وليداتكم الصغار. الحمد لله كنحس براسي ان هاد لا فورماسيون درتها شحال غيكون دابا شي عام. باقي كنحس براسي دي فوا كندير شي غلط وكنقول الحقا ما خصنيش ندير هاد الغلط. المهم بوغ لي جون انتريسي غنخلي لكم لاباج ديالهم انستغرام. ما عرفتش واش باقيين غيديروا لا فورماسيون حيت كتكون في دي موا بريسي. خلي لكم لاباج انستغرام ديالهم كونتاكتوهم الا كنتو انتريسي. بوغ لو بري ديال لا سيونس ما عقلت ماشي لا سيونس لا فورماسيون كامله 3500 درهم ولا 4000 درهم. 3000 ولا 3000 المهم اونتر 3000 و 4000 درهم بوغ لي جون انتريسي. المهم هاد لا فورماسيون كيوريكم كيفاش تتعاملوا مع وليداتكم، كيفاش تخليوهم هما يبينوا الشخصيه ديالهم يعني بلا ما زعما تمنعوهم انهم يديروا داكشي اللي بغاو. مي اون ميم طون تحاولوا انكم تربيو وليداتكم بواحد الطريقه اللي مزيانه وايجابيه. المهم دو مون كوتي انا كيف ما غاديش نقول لكم انا جو سوي لا مامون بارفيت اونتر بارونتيز. حتى انا كنغوت، انا كندير دي فيسي مره فاش كنتعصب بيان سور. مي ماشي يعني كان اغريسي ولدي ولا كنضربو ولا داك الضرب الخايب. المهم كنغوت عليه كيخاف مني باسكو كاينين شي زبيلات اللي خاص تكونوا سيفير فيهم باش ما يكونوش. مي سينو يعني التعامل ديالي مع يانيس راه كيف ما كتشوفوا في لي فيديو. يعني انا مصاحبه مع يانيس بزاف يعني تيبقى كيبغي يضحك كيبغي هكا نديروا لا كورس الدار نلعبوا. دونك انا كنحاول نخليه في اللعب يدير اللي بغا. يعني في لي جوي ماشي كنغوت عليه يجمع لي جوي، كنخليه يرون كيف ما بغى كيخرج لي جوي. يعني واحد الحاجه اللي ما بغيتهاش تكون ديسي العام الجاي هي انه يبدا يلعب في لا شامبر ديالو ما يخرجش لي داكشي هنا. مي بوغ لو مومون ما عنديش كيفاش ندير طونك ما عندوش 3 سنين ما نقدرش نفرض عليه انه يلعب في بيته. مازال وليت كنعلمو يجمع ويدي كيعاونني في هذه القضيه يعني جونتيمون. اليوم يعني اش يعاون ماما غدا عاوتاني اليوم ما غيبغيش غدا ما غيبغيش. مي
افور يا ميزور الدري كيولي كيسمع الهضره وكيولي يدير داكشي. دونك هادي دان كوتي. دان اوت كوتي هي النعاس. بزاف ديال البنات عندهم مشكل كبير في النعاس. كيقول لي كيفاش ديما كتقول لنا يا ناس مع 9:30 او 10 هاد الايام. مهم انا النعاس كنحاول ندير ان بروغرام بحال دابا كيف ما شفتوا جوجونس انتر جوجونس 3:30 خاص الناس يكون ناعس. علاش؟ حيت فاش كينعس ليا ما بين جوجونس 3:30 كيفيق مع ديك الخمسة ل5:30 دوكو كينعس مع العشرة ل10:30 يعني عنده 5 سوايع ما بين نعسه ونعسه. دونك انا كنحاول او ماكسيموم يعني ماشي نعسو باليا ما بغاش ينعس ليا نقول ايوا صافي راه ما بغاش ينعس خليه يلعب. لا انا ما كنخليش هو يفرض عليا شنو غادي يدير. كنبقى معاه في البيت حتى ساعه حتى ساعتين. مهم كنبقاو مخشين في اللولي حتى كينعس على خاطرو. يعني بعض المرات والله كنبقى معاه ساعه ونص في البيت بحال في الليل كندخلو مع ديك 9:30 10 كنبقى معاه حتى 10 ونص 11 لا باش كيعرف انه راه لو سيستيم هو لو سيستيم يعني غادي ينعس في هذيك الوقيته ما كاينش فيها النقاش. كنكون ستريكت في هاد لي بوين هادو. سي فري كتحسوا براسكم نتوما هو فاتيغي ولكن راه هادشي اللي خصو يكون. يعني الدري فاش كيفوت 11 راه كيولي عنده يعني ان تروبل دو سومي من واحد لو كوتي نتوما كتعياو. يعني واحد الدري صغير 11 باقي كيجري في الدار وكيلعب يعني اوكازيونيلمون الا كانت شي مناسبه ولا الا كان الناس مجموعين ماشي مشكل. مي في لو سيستيم ديال كل نهار دابا يعني في الايام الاولى كان كيبقى يبكي ليا وكيبقى يغوت في البيت كيعيط على باباه باش زعما يجي يخرجو. انا ما كنتش كنخلي ليه ديك الفرصه انه يغلب عليا. دونك كنقول ليه لا سيست سي لا سيست ولا دودو هو دودو اي يلسيت يعني صافي. كيقول راه لو سيستيم هو لو سيستيم او بوين كو دابا وليت فاش كيشوفني هزيت لا تيتين والبيبرون كيجي عندي وتيحط راسو كيقول لي حيدي شعرك وكيحط راسو. يعني عارف راسو سي البروغرام ديال لا سيست ديالو غينعس غادي يفيق عاد غادي يلعب. دونك هذا سي ان بوين اللي كنت بغيت نجبدو بزاف باسكو بزاف البنات كيعانيو في هاد لي تروبل ديال النعاس وليداتهم ما كينعسوش. واحد الحاجه اخرى بوغ بنات اللي ما كينعسوش ليهم ولادهم في الليل يعني مزيان جو لو كونسي انهم يعطيوهم هكا اللويزه. يعني اللويزه كتكالمي وكتنعس. يعني فاش كان صغير كنت كنعطيها ليه فريمون كيطيح كاو. اي باغ كونط رانيا ولات كتديرها النيل اي فريمون ما كانش كينعس ليها ولات كدير ليه اللويزه تينعس. يعني ما بقاتش كتلقى معاه هذا المشكل. دونك جو بونس كو هادو هما لي بوين الاساسيين اولا اللي بزاف ناس طرحوا لي الاسئله عليهم. سينو اي خاصها تعرف مادام ولدات الا وعندها واحد المسؤوليه عمرك ما غادي ترتاحي طونك وليدات صغار كاينين. يعني خاص ضروري تتبعيهم من اللور. خاص ضروري تحافظي على ليجيان ديالهم. يعني بزاف الحاجات ماشي خاصكم تبقاو دايرين في راسكم ان راه طونك كاين دري صغير جو سوي ستريسي. لا خاص الواحد كيما عرفت كيفاش غنقول لكم يطلق النفس فيه. يعني دري صغير غادي يكبر ان شاء الله كما كان. مي خاص عاوتاني يكونوا دي بوين محطوطين يعني باش يعرف الوليد حتى هو بلي كاين ان سيستم بحال دابا انا يعني هذا السيستم غيبقى عليه دائما حتى يكبر. يعني غيعرف انه دائما خصو يدير لاصياس دائما خصو يعني اللي قلناها ليه هي اللي كاينه. اي بيان سور ماشي بواحد الطريقه اللي عنيفه يعني باش هو يفرض الشخصيه ديالو بين لا بيرسوناليتي ديالو. خاصنا نخليوه مثلا في اللعب كنخليه يلعب كيما بغى كنخليه يلعب فين ما بغى بيان سور ماشي بلاصه الخطر. لي جوي كنخليه يختار داكشي اللي بغاه هو. يعني ماشي انا اللي كنختار ليه لي جوي ديالو. لا مشينا لشي ماغازان دو جوي كنخليه بوحدو يختار حيت هو ديجا يعني موطو فاتور هادشي مي مهم كنخليه هو يختار داكشي اللي بغا. ما كنفرضش عليه انا شنو يدير ولا اشنو يلعب باش الشخصيه ديال الوليد تتكبر. يعني هو كيكبر بداكشي اللي باغي هو ماشي داكشي اللي فارضين عليه الناس. دونك فوالا جيسبر انني ما نكونش طولت عليكم في هذا لو سوجي وجيسبر نكون الناس اللي بغاوني نهضر لهم على هذا لو سوجي يكونوا استافدوا. كيف ما قلت لكم جو لو سو با لا مامون بارفيت يعني انتر بارونتيز. يعني انا كندير اغلاط بزاف ديال الاغلاط اللي كنحاول نصلح يعني من هنا للقدام. يعني كنا لي مامون كنغلطوا مي كنحاولوا اننا نحرصوا على واحد التربيه اللي زوينه لوليداتنا. اي فوالا جيسبر تكون عجباتكم هاد لا فيديو. كنعطيكم رونديفو فيديو ماجي ان شاء الله اللي فريمون يكون الريجيم سيريو. المهم اليوم ما تبعتش لو ريجيم 100% مي الصراحه راه ما كليتش بزاف. راكم شفتوني شنو كليت اي باقا ما كليت حتى شي حاجه غير كيجيني جوع كنشرب الماء باش نسد الشهيه.
دونك فوالا جو فو دون رونديفو فيديو ماجي ان شاء الله. ما تنساوش انكم تشتركوا، انكم تخليوا لي لايك اللي عجبتكم لا فيديو. غرو بيزو، سلام عليكم.